Imaginez. ايوا. Imaginez، imaginez. اقلب. Imaginez. Imaginez. وعلاش لا لا. Imaginez. مع DZ Joker. نفتح لك poste 4. مانيش مآمن Iron Man في السيبر ديالي. ايه راني في الجزائر mission باش نحي la drogue، وسمعت باللي انت هاكر وتقدر تعاونني في ال mission تاعي. دوك نعاونك. La drogue اللي راهي تدور هنا في الجزائر هي l'ecstasy، وياكلوها كي يسمعوا why why. وشنو هذه why why؟ لماذا لماذا؟ اسمعها. Les gens تاوعنا كي يسمعوا why why يشطحوا why why هكذا. شنو هذه اللي درتها؟ Essuie-glace. كاين هذه صناره. هذه الجبال. بصح انا راني نحوس على la source تاع la drogue هذه منين راهي تجي. La source انا نعاونك، نهضر معاك بالكيتمان ونديريجيك، وانتيا لازم تعرف الكود. كي يقول واحد راني لاصق معناتها راهو ماكل la drogue. تسمى هذا هو الكود، راني لاصق هكذا. Copier coller برك، هذه coller. صح. كيفاش راك تحس روحك حبيبي؟ راني لاصق. ايوا. منين راكو تجيبوا la drogue؟ ها؟ La drogue؟ La drogue هنا عند سعيد كرلاجة هنا في الحومة برك، هنا هذا ما كان. قاعد بيا la source منين راهي تدخل la drogue هذه؟ La source؟ اصبر يا اخو اصبر، واش من la source؟ راك حاب تشرب، راك عطشان، واش من la source؟ La source ها؟ هذا كون راهي la source. شكون نتوما؟ تبعنا. ما جاش. ما فهمتش انا موالف les films زعما كي يقول واحد تبعنا يتبع. نعاودوا له. ما تبعتناش. تبعنا. هو ما يتبعش هذا، لازم نعطولو السكر واخر. حبيبي باش تلقى la source لازم تتبعنا في البيرو نزيدو نفهموك مليح. هيا يرحم يماك ارواح. هيا. مالا Iron Man، على بالك مع منك تهدر هنا؟ ما على باليش. قول له مع منا ويهدر. مع منك تهدر؟ راني نهضر معاكم. ويدير روحو ما يفهمش. نستعمل معاك الطريقة الأولى. فرحات la gifle alternative. عباك مع منك تهدر. يدي. يا Iron Man ضربك بسقلة. شت اسكت انت ما تهدرش. اسكت. ايه تحديد معليش ماشي. شوف نستعمل معاك الطريقة الثانية. واش راك تحوس؟ جيت باش نحي la drogue. تنحي la drogue، حنا la drogue نحيوها بالشمة. مولاك حاب تنحي la drogue، روح بلادك جيب الشمة وخلي الناس تنحي la drogue. بصح انا راني نحوس على la source تاع la drogue هذه منين راهي تدخل. شوف سي محمد، على بالك اللي يحوس على la source واش يصرالو؟ قول له واش يصرالو. واش يصرالو؟ واش راهو راح يصرالي؟ الو ما يجا. طفي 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 les phares، طفي طفي لي خويا، تقتل ال batterie ديالك برك. حبيبي انت باين وليد فاميليا، حنا نستعملوا معاك الطريقة الثالثة مفاهمه. نتايا نديروا لك حاجة تعاون بها les gens وتزهيهم، نحطوك في ستاد. مع انت لابس الاصفر والاحمر، عندنا واحد ال club اسمه الملاحه. مات تروح للصطاد تزهينا les supporters كل يوم، شوف منها تزهي les jeunes ومنها تدخل مصيريفه. للو كاع. 50 مليون للشهر. ريح عاقل، هذا ما كان قابل. جبناه في الصطاد. صح ربي هذاك خاف من السقالي ديالك، ودوكا كاين قانون كل روبو يدخل الجزائر نبعتوه للصطاد. مليحة. même les robots mixeurs يخلط les fruits نبعتوه للصطاد ثاني. مليحة. Iron Man، ياك ماذا بك تبدا دير عفايس. ها الله يديرنا برك عفايس تاع صيفي يزهينا ال public. ها كريستيانو خير. هم جبدوا المساطش في الغنية. او masqué لي هذوك المساطش، masqué لي ما تحرجنيش. هم يقولوا عليك شحال شباب. انت شباب وصح ما غلطوش. نشوف مساغ راهي زاهية. والله راهم زاهيين كيما حنايا. هاي توحشت نريح مع الشعب على بالك. انا ثاني. من الامريكان خلصت عليك تحريشه في الصطاد. ما تكسرش راسك، على بالي واش راني ندير. اوطار ما تقلقش، عندي solution. تعرف حداد؟ حداد علي اسمها؟ لا حداد اللي يخدم الحديد. عمي علي حداد نعرفه. اللي حداد علي اسمه؟ لا اللي يخدم الحديد. نروح عند. روح. رايح وين تسافر تعيا وتولي. على بالك شكون حنا؟ على بالي شكون انتم. هما. شكون هما؟ انتوما. تما انت تعرف غير المهابل، هذا هو عمك عليه. اصبر ما تقلقش عمي علي. نعم. قول له واش تقدر تخدم بالحديد. نقدر نخدم لك كرافطه بالحديد، قميجه بالحديد، pâtisserie بالحديد، كيما راك هنا لابس نقول لك بالحديد. معليش هذا تقدر تخدمه؟ سهل، بصح كاين حاجة راك تشوف صبيغه حمراء خلاصت كيما تشوفوا الباب ما كملتهاش، نخدمها لك بالصبيغه زرقاء ولا خضراء كيما ساعدكم الحال. سهل. زرقاء مليحة. زرقاء تجي مليحة. زرقاء كيما ساعدكم الحال. سهل. هذا تكير ياك؟ نعم تكير. نحبك تعمرو بالتكير. ولا مشكل. اسمعك sûr انت بلي هذه هي la source. راني sûr هذه هي la source. هاي انا تاكلن عليك. ياه روبوكوب، واش راك دير هنا في الجزائر يا روبوكوب؟ اسمع انا ماشي روبوكوب، راك مع ايرون مان. لا روبوكوب نعرفك، شكون سباك هكا بالحمار؟ قلت لك انا ايرون مان، déjà جبد روحك وروح جبد لي كاع الغاشي هذا هنا، parce que راني راح نخلطها هنايا. بالعقل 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 بعقلك. الغاشي ارواح تصوروا مع روبوكوب، ارواحوا. يا l'équipe اجبدوا رواحكم، راني سبت la source تاع la drogue وين راهي تدخل. اجبدوا رواحكم parce que راني راح نخلطها هنايا. صح على بالنا شكون راهو يجيب la drogue. لا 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 كراندايزر خوشا اولي. عندك ما تامنوهمش، هم اللي كلام يجيبوا la drogue. وحي تيري زعما قتلت صاحبي، دوك نبروفي لكم بلي هو اللي يجيب la drogue. ايرون مان وش بيك؟ اصبر قلت لك هاني لاصق، هاني لاصق. مانيش نسمع فيك مليح، وش بيك؟ قلت لك هاني لاصق، هاني لاصق. ديفوندي على روحك. هاني لاصق، هاني لاصق. قلت لك هاني لاصق، هاني لاصق. مباشرة من عين المكان ألقي القبض على بارون المخدرات المدعو ايرون مان. إليكم كامل الصور. هاني لاصق، هاني لاصق. قلت لك هاني لاصق، هاني لاصق. والآن أمامنا البطل الجزائري الذي قام بإنقاذ الشباب الجزائري من آفة المخدرات. أخويا واش نقول لك، كيما يقول لك احنا سلكنا les Algériens، وكما يقول لك ايرون مان بروحو قالها اني لاصق، معناتها راني نتعاطى المخدرات. وكما يقول لك انا صاحبي الدار صاصه نهدي له هذا الفوز. وكما يقول لك الحداد ثاني اللي خدم لي هذه العفسة نقول له يعطيك الصحة. وكما يقول لك يعطيكم الصحة. نشكروك من عين المكان. كنتم مع فتحي المرازي. هاد la série راكم رايحين تشوفوها في رمضان، مالا abonnez في la chaîne YouTube باش تشوفوها. كليكيو هنا، هيا دوكا حتى ترجعوا سوبرمان يحل فيكم، هيا يرحم يماكم abonnez باش تشوفونا في رمضان. هاي تهلا.